ال terrain ديال اليوفي. ها كاميون الدراري ديال الماكله كيبانوا لك، هما اللي كنخدموا فيهم الدراري bricolage. كنت لعبه اليوفي ولا لعبه الطورو كنجيو نضربوا bricolage. الثمن كيضرب ما بين 80 اورو حتى 100 اورو، كضرب bricole مع بنادم حتى نهار واحد. وكاينه تماره الدراري كما كتشوفوا، fourgon كتكون عامرة بالسلعه، طوابل العالم خربه كاميو. فاش كيبدا الماتش بنادم كيجي ياكل ولا عيباش. المشكل في كاين هنا كتجي بكري، مثلا الماتش ملعوب مع 9 ديال العشيه، خاصك تكون انت هنا مع 10. الكاميو يتحل، تقادد العالم، الشويه تقاد، كلشي يتقاد، ديك الساعة تبدا خدام. والله يسهل على الجميع. عموما نتوما تشاركوا معايا عاوتاني الفيديو في الخدمه، تشوفوا الهيش كيفاش داير، وريكم هاد ال terrain ديال اليوفي وتعيشوا معنا اللقطه. حنا بدينا الخدمه، ضروري الدراري كنجي انايا كنكون انا الاول في الكاميو. الحمد لله كسبنا الثقة ديال الناس. علاش؟ بالخدمة الدراري تنضربوا تماره. هادشي تنقول لكم، بنادم طاح شي لعيبة ضرب تماره، باش فين ما يكون شي bricole بنادم يعيط لك، فين ما كيكون شي bricole بنادم يعيط لي. علاش؟ عارفيني ناضي شي تماره، باش فين ما يكون شي bricole بنادم يعيط لك، فين ما كيكون شي bricole بنادم يعيط لي. علاش؟ عارفيني ناضي. تيخليو لي الكاميو تنجي تن préparer من كلشي، كيجيو كيلقاو الطوابل مقادين، الفيترين زوينة مقاده، لعيبات كدا صافي. ملي كنسالي اللعيبات ديالي كنريح السراح. هو اللي كاين الدراري كما كتشوفوا دابا، راه حنا غنبداو système في هذا العالم. جاوا قادي الطوابل برا. دابا البوليس هما كيحيدوا لهم الفراشه، تما كيقول لكم البوليس واقفين على الدريات دايرين فراشه، كيقول لهم حيدوا من هنا. ترى عالم صحاب لكم الطاليان حتى هي ضروري ضروري عالم شو واقف عليهم. هنا الدريات باش كيعجبوك كتلقى شي تيزه قرطاسه ولا تبيع في الربيع ولا ما عرفتش فاش كيتبيع، عندهم عادي. الدراري كتشوفوا حنا خدامين الدراري هو العالم. بقاو معنا، غنكون واحد الفيديو حمق في الخدمه. الله يسهل على الجميع. ودابا نقطعو شوية ديال العالم. خوت حنا كيف كتشوفوا العمل العمل عباده والحظ لماذا. الله يسهل لنا الله يسهل للجميع. المهم فيديو في الخدمه، شوفوا العيش كيفاش داير. هذا هو اللي كاين الدراري. الله يسهل للجميع وتحياتي الرجال اللي كتجيب حلال، تحية. وهاد الدراري هادشي ديال الماكلة مطلوب هنايا، بنادم اللي عنده داكشي ديال ال restaurant واللعيبات مطلوب هنايا. تخدم بنادم يخدم في ال restaurant، يخدم في المحلات، يخدم في البيتزيريات، يخدم في اي لعبه. بنادم فهمتي تكون عنده شي حريفه وربي راه كيسهل للجميع. ما كتشوفوا اليوم حنايا، انا راه ما عنديش مع هادشي هذا، ولكن فهمتي فاش جيت لهنايا راه خصك تأقلم مع الاجواء، ولينا حتى حنا معاهم داخلين في هادشي هذا، تعلمنا هادشي هذا ديال الماكله. ايه واش غدير؟ تأقلم مع البيئة المحيطة بك. والله يسهل للجميع. هادشي اللي تنصح به الدراري، ما تجي من المغرب ما تجي لاوروبا، اولا حاول تجي قانوني، ثانيا جي معاك شي صنعه، حيت بلا صنعه اخويا غتكرفس ديال بصح. هاد الهضرة راه ما يقولهاش لك اي واحد، فهمتي؟ والله يسهل على الجميع. واللي تيسولوا على الغربة واش باقي فيها ما يدار، الغربة باقي فيها ما يدار. خاصك تكون عندك الصنعة، يكون عندك واحد الهدف كتقاتل عليه وتبعد من العرب، فهمتي؟ ما تعمرش مع العرب وربي راه غيسهل عليك. وبنادم ملي تعطاه فرصة استغلها، تقاتل، خدم على كرك، خدم على راسك، فهمتي؟ وهذا هو اللي كاين. وانتم غدوزوا معنا اليوم هذا النهار هذا في هذه الخدمة هذا وتشوفوا الهيج كيفاش داير. الله يسهل على الجميع. عاشوره ديال الطاليان بحال الموسم هذا، الفواخات شي كيرش الماء وشي كيلو الورق بلبلة بلبلة عندك. Dove l'estate non cambia colore perché vicino anche il sole. Sopra dei الطاليان راه البوليس هما كيحيدوا لهم الفراشه، تما كيقول لكم البوليس واقفين على الدريات دايرين فراشه، كيقول لهم حيدوا من هنا. ترى عالم صحاب لكم الطاليان حتى هي ضروري ضروري عالم شو واقف عليهم. هنا الدريات باش كيعجبوك كتلقى شي تيزه قرطاسه ولا تبيع في الربيع ولا ما عرفتش فاش كيتبيع، عندهم عادي. الدراري bricole ديال اليوم البارح. Ti do la differenza, me lo correggi? Mi correggi anche qua. الدراري المهم دوزو معنا نهار في الخدمة، غتشوفوا بريكولات كي دايرين كل نهار فين، مرة خدامين في البنية، مرة خدامين في الصباغة، مرة خدامين في الكباب، مرة في الشواية، فهمتي؟ هادشي اللي عطا الله، فهمتي؟ بنادم يتقاتل مع الزمان وصافي. والله طعمنا حلال، حنا كنجيبوها حلال، ما كنخدمو في حرام ما والو. وغدا رمضان الدراري، الله يدخلنا بالصحة والسلامة وباش ما تمنيش ان شاء الله. الدراري هذا هو اللي كاين، الله يسهل على الجميع. الدراري كيف كتشوفوا قرب قرب ان شاء الله ان شاء الله، وتشوفوا الهيش كيفاش داير. Puoi pagare pure il bollino verde. Perché questo è sempre Io dico, ma avete pagare pure il bollino verde? Esagerato, ma visto che magari è stato qualche aggiornamento. Ma l'aggiornamento dici, ma scusa, se l'aggiornamento non deve essere e invece te la Quindi fa parte dell'agenzia delle entrate e quelle sono senza fare. Gli aggiornamenti invece della casa madre, che dice su questo modello di contratto questo difetto, io ho fatto un aggiornamento per la tesoreria, allora quello rientra. Ah, l'aggiornamento che, non so, l'agenzia delle entrate ovviamente dice da domani la macchina telematica deve essere in grado di fare anche questo, ok? Allora i produttori fanno l'aggiornamento, ma quello comunque è arrivato, ovviamente. Poi Magari è stato fatto anche ها انتم الدراري الشوايه قدام ال terrain ديال اليوفي، شو على جو تبارك الله، اجواء خياليه. الدراري bricole ديال اليوم، البارح ضربنا bricole جبنا فيه 50 اورو، اليوم bricole فيه 120 اورو. الحلاله الدراري، الله طعمنا حلال، وتحياتي الرجال اللي كتقاتل. الدراري هذا هو اللي كاين، بنادم يتمرمد ليا مهما جيتي لاوروبا تمرمد، والله يسهل الدراري اللي كتفهمنا في كندويو. كنقول للدراري فيما خدمتي شي بلاصه خلي بلاصتك نقيه، فهمتي؟ خلي بلاصتك نقية باش يجي شي واحد من موراك يخدم. وتحياتي للرجال اللي كتفهمنا فين تندويو. اوروبا باقي فيها ما يدار. شنو هما الحرف اللي مطلوبين في اوروبا بصفة عامه؟ شنو هما الطرق الممكنة باش تصيب لهم الاوراق الا جيتي حراق في اوروبا؟ المهم مرحبا بكم الدراري في هذا الفيديو. تحياتي للناس الزوينة اللي كتفهمنا فين تندويو، تحياتي الرجال اللي تيقدروا الرجال، والله يسهل الجميع. المهم خوتي، الغربة واش باقي فيها ما يدار؟ هذا هو السؤال المهم اللي عليه جايين حنايا لهاد الغربة هادي. خوتي، اوروبا باقي فيها ما يدار، باش ما يكذبش لك بنادم، اوروبا باقي فيها ما يدار. خاص تكون عندك صنعه ويكون عندك هدف وتكون انت زوين كتبغي الخير، ربي غيسهل عليك. هذا هو اللي كاين. اوروبا باقي فيها ما يدار بصفة عامه، باش ما نبقاوش نكذبوا، اي بلاد في اوروبا باقي فيها ما يدار. ولكن اوروبا يعني الدول اللي زوينة في اوروبا راه باينين، عندك الالمان، عندك هولندا، عندك النرويج، السويدن. المهم طلع الفوق، ما تعمرش فين كاينين عربه بزاف. الحرف المطلوبه، باش ما يكذبش لك بنادم، اي حرفه مطلوبه، ولكن كاين واحد الحرافي الا ما عندكش الوراق ما غتخدمش فيهم، بحال ال soudeur راه ما غتخدمش ولا ما عندكش الوراق. شي حرافي ما عندكش الوراق ما غتخدمش فيهم، بحال التور، بحال شي حرافي. اما الحلاقة راه غتجي غتخدم، جزار غتجي غتخدم، électricien غتجي غتخدم، زليجي غتجي غتخدم، سباغ غتجي غتدبر بريك. المهم غتدبر بريكولات، المهم غتخدم على راسك. هذا هو اللي كاين. كيفاش تلقى خدامي وانت غير حراك؟ راه قلت لكم الدراري، اول حاجة كتجي غتخدم في اي سوق، غتخرج اي مدينة في اوروبا كاينين السواق الدراري، كاينين السواق. اي غتخرج للسواق ديال الخضره، السواق اللي كيبيعوا الحوايج. اي مدينة في اوروبا فيها السوق صاحبي. غتدخل مثلا انت كاين في شي مدينة، غتكتب ميركاتو ولا غتكتب فهمتي الميركاتو اللي كاين في ديك المدينه، غيطلعوا لك السواق اللي كاينين، غتمشي ليهم غتلاقى مع عربه ديالنا، غتفرق النمره، تخدم مع بنادم. مثلا انت زليجي، غتصايب اصاحبي carte visite كتقاموا في المغرب 1000 وحده ب 50، ب 15 اورو، يعني 3000 ريال، يعني 1000 carte visite غتقام لك في المغرب رخيصه. راه كاينين اللي كيجيبوا الحوايج من المغرب والعيبات يجيبوهم لك normal صافي. وغتفرق النمرة ديالك وربي راه غيجيب تيسير، ربي راه تيشوف، ملي تيشوفك كضرب تماره والعيبات ربي راه غيسهل لك. هذا هو اللي كاين الدراري. تندوي بواحد ال open mind عندي اخويا، تندوي مع داكشي اللي كاين. انا ما غاديش نكتب لك في ورقة ونجي نقول انا راه كنطلق فيديو كنبقى داوي. علاش؟ داكشي كيخرج من القلب، ما كاينش نبدا نتصطانع عليك ولا نبدا نقول لك شي هضره ما كايناش ولا شي لعيبه. هذا هو اللي كاين الدراري، وهادشي هو اللي كاين في هذا الفيديو. هادشي اللي كاين راني قلت لكم الدراري في هذا الفيديو. في تماره الحالة هي هادي. المهم الدراري، بقاو معنا في هذا الفيديو هذا، غندوزو نهار في الخدمه، شوفوا الهيت كيفاش داير، شوفوا الروتين ديال الخدمة كيفاش داير. الله يسهل على اي واحد. الدراري ما تنساوش دوزوا الانستغرام، تلقاو انستغرام هنايا. تحياتي الدراري فيما كانوا. donc كيف ما كتشوفوا الدراري، الخدمة ديال اليوم الدراري، هاد الكاميو هذا غنلصقوا ليه سكوتش هنا كيف ما كتشوفوا، راه بديت فيه، غنحكوا شوية الحكان منا باش نعاودو في الصباح. المهم بقاو معنا الدراري تعيشوا معنا اليوم النهار ديال الخدمه، وهادشي اللي كاين الدراري. تحياتي الدراري فيما كانوا، الله يسهل على الجميع. خو الدراري، دابا سالينا نخدمو، جينا نصبنو الحوايج. هانتوما شفتو الكاميرا هي كطيح. جينا نصبنو الحوايج الدراري. هنايا في هاد ال sac هادو كاينين الحوايج ديال الخدمه. هاد الشكاره هادي ديال الحوايج ديالي اللي تنلبسهم normal، بحال هادو عادي. هادو اللي كاينين الحوايج ديال الخدمه. المهم بقاو معنا تشوفوا العيشه الدراري. الدراري كنتسناو في الحوايج اللي مازال كيدورو. المهم هنا يكون النهاية ديال هذا الفيديو. الدراري تهلاو في راسكم، هادشي اللي كاين، الله يسهل على الجميع.